وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. صدق الله العظيم. وقال تعالى في شأن حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود إبراهيم اللهم صل على محمد বলেন তো দেখি একটু اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. زبان খুলে بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع صلوا عليه وآله. محبت زبان دی বলেন بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع صلوا عليه